بتنجاننا معايا يا حبايبي بيحب طبق البتنجان الحلو الجميل الحرش ده. شايفين كده؟ منتهى الخفة وجميل جدا وحلو قوي بمذاق مختلف. ممكن تكوني ما دقتيش زيه كده قبل كده. هعلمك طريقة خفيفة خالص للبتنجان المخلل. تكليف ساعتها يا دوبك يبرد شوية ويبقى معاكي زي العسل جنب اي حاجة حلوة بتاكليها. دوقيه كده وهتدعيلي. يلا بينا نشوف الطريقة. شايفين كده؟ حاجة تفتح النفس ومعاه الصوص بتاعه الجميل الحلو دوت. الف هنا وشفا على اللي هيجربها. ما تنسيش تدعيلي على الوصفة الحلوة ديت، وما تنسيش اللايك والاشتراك. يلا بينا نشوف مقاديرنا البسيطة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا احلى متابعين؟ يا رب تكونوا بافضل صحة واحسن حال يا رب. النهاردة ان شاء الله هنعمل مع بعض وصفة فاتحة للشهية. هنعمل مع بعض مخلل البتنجان بطريقة سهلة وبسيطة خالص، مفيهوش اي تعقيدات. انا بحب لما انقي البتنجان كده للتخليل بجيبه اللي هو الصغنن خالص دوت، اللي هو نونو البتنجان، اللي هو يعني العرايس الصغنن جدا ده. بيبقى حلو قوي معايا في البتنجان وبيبقى لذيذ قوي. طبعا انت وذوقك كده. انا بحب الحجم دوت في البتنجان. بالنسبه للتخليل ممكن تجيب الاكبر شويه، دي طبعا اذواق. هنشوف مع بعض كده هنعمل ايه. طبعا انا لسه ولا غسلته ولا اي حاجه خالص. هنسمي الله كده ونصلي على رسول الله صلى الله عليه وسلم ونبدا على طول في وصفتنا. هنا كده يا حبايبي نقلتها كده في بوله تانية وحطيت لها ميه بحيث ان انا كده اغسل فيها البتنجان كويس جدا. تمام. هنعمل ايه بقى مع بعض؟ انا كده دي تاني غسله، غسلته مره وكبيت الميه وبعد كده حطيت ميه تاني. تمام. هجيب نفس البوله اللي انا كنت نقعاهم فيها، اللي انا كنت حطاهم فيها اهيت. هنعمل ايه بقى في البتنجان بتاعنا؟ هنشوف كده مع بعض. هنيجي هنا كده يا حبايبي على البتنجان اهو. جبت طبق صغير. هنعمل ايه بقى؟ هنجيب البتنجانه كده هنديها شقه كده اهي، بس شقه واحده بس كده بالشوكه، ماشي؟ عشان ايه؟ ما يتهريش مننا. اهو شقه بس كده واحده اهي بالشوكه. يا رب تكون واضحه معانا اهي. تمام. ونحطها كده ايه في بوله تانية على جنب زي ما احنا شايفين كده. تمام. طبعا اهو يا حبايبي اهو، ادي الشوكه وادي البتنجانه اهو. تمام. هنغزها بس كده نغزه واحده بالشوكه، عشان انتي لو عملتيها 2 3 بقى البدنجانه نفسها هتتهرى معاكي، فهي كفايه واحده. وبالنسبه للعنقود اللي فيها دوت ده انا هسلقه بيه، يعني انا مش هشيل القمع دوت، انا هسلقه بالبتنجان. تمام. انا هنا حاطه عندي ميه يعني ربع الحله ميه، هوريها لكم طبعا لما تغلي. ربع الحله ميه، ودي طبعا كبيره شويه فهديها كده ايه نغستين اهو. تمام. عشان انا عايزه ميه البدنجان عندي تبقى مركزه. تمام يا حبايبي. كل ما تكون البدنجانه معاكي كبيره شويه او يعني حجمها معقول كده وكويس، طويله هي شويه، اديها ايه نغستين كده بالشوكه. هكمل بقى باقي الكميه ونشوف هنعمل ايه مع بعض. كده يا حبايبي زي ما احنا شايفين خلاص كده خلصت كميه البتنجان اللي عندي بالتخريمه بتاعته ديت. قلت بس اوريكم البتنجانيه الحلوه الجميله دي اهي، شبه الفلفل الكوبي اهي، صغنطوطه كده خالص. مش عارفه المعلومه دي قلتها لكم قبل كده في فيديو ولا لا، بس يعني لو ما قلتهاش بقولها تاني. هو البدنجان يا حبيبتي لما تشتريه لازم يكون فيه الخط اللي هو اللي بالعرض من تحت دوت، ما تجيبهوش اللي هو فيه نقطه كده اهو. شايفين كده؟ بصوا ادي واحده تانية كمان اهي، لازم يكون بالعرض. تمام. دي بتكون حلوه كده وجميله، بس هي مش هتفرق قوي في المخللات، بس ايه يعني عامه للبتنجان الكوبي بتاع القلي والكلام ده كله تجيبي فيه العلامه اللي بالعرض. تمام. هنيجي بقى كده يا حبايبي على البوتاجاز ونشوف نكمل باقي وصفتنا. اهو يا حبايبي هنا كده انا كنت حاطه ربع الحله ميه، عشان زي ما قلت لكم انا عايزه البتنجان عندي يبقى ميته لونها مركز كده وتقيله. هنا الميه كده بتغلي، هنزل هنا كده بالبتنجان بتاعي اهو.
تمام. نديله تقليبه كده اهو يا حبايبي كده، حطيناه كده نديله بقى تقليبه كده حلوه. شايفين الميه كده يا دوبك، انا حاطه ربع الحله ميه على مقدار كيلو بتنجان. تمام. هسيبه بقى كده لحد ما يستوي معانا، مش يستوي يتهرى خالص، يعني يبقى يا دوبك ان هو ايه حلو كده. هنشوفه مع بعض هيوصل لانهي درجه. نغطيه بقى كده لحد ما يستوي ويبقى معانا زي الفل كده يا حبايبي. كده عدى على السلق يعني من 10 دقايق لربع ساعه. بسم الله الرحمن الرحيم. نشوف كده. بسم الله الرحمن الرحيم اهو. شايفين لون الميه اصلا لونه اتغير ازاي؟ طبعا مش هيبان الا لما ايه يعني نطلع البتنجان كده ونشوف ميته. تمام. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا ما تقلبيش فيه جامد، يعني ايه حركه بس كده وخلاص عشان ما يتهريش منك. هنشوف كده. بسم الله الرحمن الرحيم اهو. بصوا يعني ايه دي ايه غلبانه ان هي اتقطعت مني شويه معلش. تمام. بس كده السوا كده مظبوط اهو يا جماعه. ربع ساعه 10 دقايق بالكتير، عينك تبقى عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حلوه كده. هطفي. تمام. وتعري الحله. انا كده حبايبي خلاص طفيت على البتنجان. هسيبه بس كده شويه يستهدى وبعد كده اصفيه. المهم يا حبيبتي ان انت تفضلي سايبه الحله كده مفتوحه، ما تغطيهاش عشان البتنجان ما يكملش سواه. تمام. هنسيبه كده شويه ونرجع له تاني كده يا حبايبي. زي ما احنا شايفين خلاص كده البتنجان استهدى معانا شويه. هاجي بقى كده واصفيه، بس الميه تنزليها في حاجه ألمونيا او تيفال طبعا زي ما تحبي، عشان الميه لسه سخنه وعشان ما تتفاعلش مع الماده البلاستيك. لو هتفضيها في حاجه بلاستيك هفضي كده البتنجان ونشوف هنعمل المحلول بتاعه ازاي. كده يا حبايبي خلاص كده صفينا مع بعض كده البتنجان والميه بتاعته ما رميتهاش، احتفظت بيها في الاناء بتاعي. هنيجي بقى بعد كده هبتدي ان انا اشيل القمع دوت. هشيله كده. طبعا هو لسه سخن فايه هستهدى عليه شويه، ما تكبيش عليه ميه ولا حاجه، يعني هو كده هيستهدى مع نفسه. تمام. هتشيلي منها كده القمع. هنشيله مع بعض وارجع لكم تاني. هنشوف كده يا حبايبي مع بعض كده نقشره اهو. نشيل القمع اهيت طبعا عشان هو خلاص بقى سواه كده مظبوط اهو. بتطلع معانا القشره كده بكل سهوله اهي. البدنجانيه حلوه قوي وجميله اهي. تمام. ومش مهريه ماسكه نفسها. تمام. نعمل مع بعض كمان واحده اهي. بسم الله الرحمن الرحيم كده كده اهي اهي يا حبايبي. تمام كده. هكمل بقى كده باقي الكميه مع نفسي كده وبعد كده نرجع مع بعض اهي. كمان واحده اهو. بتقشريها كده عادي خلاص بمنتهى السهوله اهي. تمام. اكمل بقى كده مع نفسي كده باقي الكميه ونشوف المحلول الملحي اللي هتتنقع فيه البتنجان. كده يا حبايبي خلاص انا ظبطت كده البتنجان اللي عندي ونضفته زي ما احنا شايفين كده. بسم الله ما شاء الله شكله حلو قوي. شكله يعني فاتح للشهيه جميل. تمام. عندي بقى كده المكونات. نركن بقى كده البتنجان على جنب. هنا يا حبايبي كده بالشكل دوت. دي ميه البتنجان اللي طلعت من عندي. شايفين كده. بسم الله الرحمن الرحيم. شايفين كده اللون غامق واخده لون البتنجان. عشان كده قلت لكم ان احنا نحط الميه ربع الحله بس، يعني كميه صغيره، يعني ممكن اقل من لتر ميه. تمام. عشان اللون يطلع معانا كده مركز وواضح. تمام. طيب دي كده ميه البتنجان. الاضافات اللي انا هحطها عليها عندي هنا معلقتين ملح بالمعلقه ديت كده بمعلقه الطعام. تمام. معلقتين ملح هنزل بيهم هنا كده عندي في المحلول دوت في ميه البتنجان كده يا حبايبي. خلاص اضفنا الملح. وبرده انا هدوق في الاخر اذا كان محتاج عندي ملح او لا. طبعا الملح اذواق، في اللي بيحب الملح عالي شويه في المخلل او مظبوط او اقل شويه، دي طبعا اذواق. تمام. عندي بعد كده هنا بسم الله الرحمن الرحيم عندي كوبايه الا ربع خل. كوبايه الا ربع خل. ممكن تحطي نص خل. انا بحب ان طعم الخل عندي يكون باين في المخللات. تمام. هنزل كده
كوبايه الا ربع من الخل. تمام كده نقلبه كده لحد ما يدوب عندي الملح كده يا حبايبي. انا قلبته كده كويس جدا خلاص. هدوقه بقى كده. بسم الله الرحمن. كده الخل مظبوط، مظبوط جدا، مظبوط. تمام. عندي هنا بقى كوبايه ميه، طبعا دي كده انا مش هحتاج لها هنا يا حبايبي. طبعا الميه ديت انا كنت جايباها عشان خاطر لو احتجت ميه ولا حاجه بالنسبه اكمل بيها المحلول بتاعي. لا كده مظبوطه. يبقى عندي ميه الغلي بتاعه البتنجان مع كوبايه الا ربع خل. عايزه تقلليها وتخليها نص كوبايه، طبعا انتي وذوقك زي ما بتحبي. اللهم صل على سيدنا محمد. ومعلقتين ملح كده. الخلطه معايا هنا طعمها مظبوط جدا بالنسبه لي. عايزه تقللي الملح، عايزه تقللي الخل، اللي يريحك. هجيب بقى كده البرطمان واحط فيه المكونات بتاعتي. جبت كده هنا يا حبايبي البرطمان اللي انا هستخدمه عادي، برطمان بلاستيك مفيش اي مشكله. هنزل فيه كميه البتنجان اهو يا حبايبي. كده الكميه كده حطيتها، اخدت تقريبا نص البرطمان، مش مشكله خالص. هنزل بقى كده بالمحلول اللي عندي اهو يا حبايبي. كده هنزل كده بالمحلول اللي عندي لحد ما يغطي البتنجان خالص كده. كده اعتقد كده خلاص. احط له كمان حبه كمان وخلاص اهو يا حبايبي. تمام كده. كده انا خلصت كميه الميه اللي عندي كلها. تمام كده يا حبايبي اهو. خلاص كده البتنجان معانا بقى جاهز. يا دوبك بس يقعد في التلاجة بس كده يعني كام ساعة وتاكلي منه، مش اكتر من كده. يسقع كده ويبقى حلو وجميل. وبعد كده تستخدميه بألف هنا وشفا. تمام كده يا حبايبي. البتنجان معايا كده خلاص بقى جاهز معايا وزي الفل. زي ما قلت لكم كده خلاص جاهز على الاكل. الف هنا وشفا عليكم يا حبايب قلبي وعلى كل اللي يدوق. يا رب تكون وصفتي النهارده سهله وبسيطه عليكم كده، حاجه حرشه وجميله. وما تنسونيش في اللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس عشان يوصلك مني كل جديد. ويا ريت التعليقات منكم تكون حلوه كده وجميله زيكم. وربنا يكرم يا رب كده واكبر بيكم ومعاكم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.